ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. فيديو النهاردة هيكون عبارة عن انبوكسينج لكتب مدرسين المراجعة النهائية اللي هتابع معاهم في تانية ثانوي، وكمان هيكون في الفيديو تفاصيل المدرسين اللي انا هتابع معاهم في المراجعة النهائية. بس قبل ما نبدأ اتمنى تكونوا عملتوا لايك للفيديو واشتراك للقناة وفعلتوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ويلا بينا نبدأ الفيديو. في الفيديو ده هوريكم كتابين المراجعة النهائية، واحد للفيزياء بتاع مستر محمد عبد المعبود، واحد للكيمياء بتاع مستر محمد عبد الجواد. انا طبعا كنت جايباهم من قبل كده بس اوريهم لكم. اول حاجه هوريكم بتاع مستر عبد المعبود فيزياء. مستر عبد المعبود مقسم المنهج زي الفصول كده وملخصات القوانين والعلاقات اللي فيها. بعد كده كل فصل عليه اسئله، نفس النظام برضو. وفي الاخر كده تلقى الاجابات بتاعه الفصول، وكمان في امتحانات شامله اهي. فهو بصراحة كويس جدا. بعد كده ندخل على الكتاب اللي بعده، وده لمستر عبد الجواد. اول حاجة اعطينا كورس الاساسيات بتاع تالتة ثانوي، يعني هنذاكره في الاجازة كده، يعني هو حلو جدا. وتقريبا هو اساسا متاخد من الدروس اللي خدناها في تانية ثانوي زي نصف القطر وجهد التأيم والحاجات دي، الاكسدة والاختزال. بعد كده هو عامل ملخص المنهج كله في ورقتين. طبعا انا صاحب المكتبة اعطاني الكتاب بس انا ما فتحتوش، فهو اعطاني ورقة واحدة، فانا ليا ورقة فهروح اخدها بعدين. هو ملخص المنهج كله في ورقتين بس، ورقتين يعني. دي عبارة عن فصل تالت بس. بعد كده الكتاب بتاعه اصلا مفيش شرح، فيه اسئلة بس ونماذج. يعني مثلا الباب الاول اسئلة، يعني اول حاجة عامل نظام الاسئلة، يعني كل جزئية في الحصة او في الدرس، مثلا نظرية تنافر ازواج ونظرية لويس، فكاتب فول الاسئلة ان هي تبع النظرية. بعد كده هيدخل على اسئلة عامة بقى، وبعد كده اروح اعمل امتحانات شاملة، امتحان شامل اهو نحله احنا. نفس النظام باقي الابواب. بعد كده بعد ما يخلص اسئلة الابواب كلها هيدخل على امتحانات شاملة اهو، وبعد كده الاجابات من ورا. بعد كده الاجابات، يعني تقريبا ما شاء الله الاجابات كلها بالتفسير، يعني مثلا اولى جيم وكده بالتفسير بتاعها، كل دي اجابات اصلا. اخر كده هيبقى في استمارة حجز تالتة ثانوي دفعة 2027 اللي هم احنا يعني. وبس كده يبقى احنا خلصنا الانبوكسنج بتاع الكتب، كتاب مستر عبد الجواد وكتاب مستر عبد المعبود، دول اللي هتابع معاهم في المراجعة النهائية. ندخل بعد كده على نظام المدرسين اللي انا هتابع معاهم في المراجعة النهائية. اول مادة هبدأ فيها هي مادة الفيزياء. انا هتابع مع مستر محمد عبد المعبود مادة الفيزياء علشان انا حابة اجربه كده عشان تالتة ثانوي واشوف نظامه. بس تاني حاجة بقى مادة الكيمياء، مستر محمد عبد الجواد. انا هتابع مستر محمد عبد الجواد في المراجعة، مع اني انا ما كنتش متابعة شرح من اول السنة، بس انا هشوفه في المراجعة النهائية وكده. تالت مادة هي مادة الانجليزي. انا هتابع مع مستر عبد الحميد حامد. انا طبعا متابعة معاه من الاول ودايبة الكتب بتاعته، يعني انا جايبه الباكج بتاعه كله. بعد كده يعني انا كنت متابعه مستر عبد الحميد من الاول في اولى ثانوي وتانية ثانوي كمان. بعد كده ماده العربي، انا ماده العربي هتابع معاها مستر محمد صلاح. وكمان انا اصلا يعني اساسا يعني باخد مع مدرس بره، فانا هتابع مع المدرس اللي هاخد معاه بره، وكمان احتياطي مستر محمد صلاح علشان حابه اجرب يعني معظم كام مدرس كده. بعد كده مادة الرياضة،
مادة الرياضة في يعني ان هي بحتة وتطبيقية، فانا بفهم من مستر لطفي زهران اكتر حاجة في البحتة، بس تطبيقية مش قوي يعني. بس انا بحب في التطبيقية مستر محمود رجب، ليه قناة على اليوتيوب كده، يعني هو كويس جدا في التطبيقية. انا بحب اسمع الشرح بتاعه، لان انا بحس ان انا يعني بفهم منه قوي في التطبيقية، مش مع مستر لطفي زهران، مع اني بسمع ساعات مستر لطفي زهران. بعد كده سادس مادة هي مادة التاريخ. انا هتابع مستر اسمه ابراهيم رمضان، قناته اسمها انوبيس. القناة دي حلوة جدا، وهو اساسا انا متابعاه في الاشهر، بيجي كتير اسئلة من عنده يعني، وهو بيعمل تلخيص حلو للمنهج. وبس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى تكونوا عملتوا لايك للفيديو، اشتراك للقناة، فعلتوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ولو حابين تسألوني في اي حاجة اكتبوا لي تحت في التعليقات، وكمان اكتبوا لي حابين تكون فكرة الفيديو الجاي تكون عن ايه. وبس كده، سلام.